مرحبا فيكم أحبائي، كيفكم؟ إن شاء الله دايما بألف صحة وعافية يا رب. كيف كيعرف الجميع، مع فصل الخريف وتغيير الطقس من ساخن إلى بارد كنتعرضوا لنزلات برد وزكام وسعال وأحيانا حتى حرارة في الجسم، وكنضطروا ناخذ أدوية أو مضادات أنتيبيوتيك حتى نشفى بسرعة. وعادة كتكون هالأدوية غالية في الثمن وكثيرة، وإحنا عندنا أصلا صيدلية بالبيت، دواء طبيعي فعال وغير مكلف، والنتيجة مضمونة 100%. كي كنقولوا إحنا دايما بالمغربي، إلى منفعاتك ما غدرش. بدكم تعرفوا هيدا الدواء الطبيعي الغير مكلف ومن البيت؟ تابعوني لآخر الفيديو وفرجة ممتعة. كيف كتشوفوا أحبائي، هدول هم مكونات وصفتنا الليلة، مكونات بسيطة وسهلة موجودة في كل بيت. غنحضروا واحد السيروب طبيعي خاص للسعال، الكحة والزكام وسيلان الأنف وطرد البلغم، داك اللي كيكون في هون على الصدر هيك معبق على الصدر، تنظيف الجهاز الهضمي وضيق التنفس وألم الصدر بهذا السيروب الطبيعي اللي غنقول لكم مكوناته. المكون الرئيسي اللي عندنا هو العسل، وما أدراك ما العسل، يعني غني عن التعريف. الصراحة دواء رباني وخصائصه كثيرة، مضادة للأكسدة، يخفض نسبة الكوليسترول ويهدئ السعال ويعزز التهام الجروح اللي عندنا، ومنافع أخرى لا تعد ولا تحصى. الليمون أو كي كنقولوا احنا بالمغربي الحامض، هيدا كنز غذائي يزودنا فيتامينات عديدة، جي وسي، يعني فيتامينات لا تعد ولا تحصى، ويساعد كمان على مكافحة أمراض عديدة ويقلل من التهاب الحلق والحنجرة. عندنا كمان القرفة كل شيء كيعرفها، غنية كمان بمضادات الأكسدة، تساعد في تحسين صحة القلب، محاربة البكتيريا والفطريات، كيخفف من أوجاع الدورة الشهرية عند النساء، تقليل من مستويات السكر في الدم، والمساعدة في فقدان الوزن كمان. شو عندنا بعد؟ الزنجبيل، أنا عندي هون طازج واحد القطعة، وعندي كمان المطحون، يعني الزنجبيل المطحون. كتعرفوا أنه الزنجبيل مقوي جنسي فعال لدى الجنسين. كمان مضاد حيوي طبيعي 100%، علاج فعال في نزلات البرد والزكام، الإنفلونزا بصفة عامة. ولأني أنا كمان مرشحة، يعني مقربة وصوتي مبحوح، قلت نعمل هذه الوصفة ونشاركها معكم، يعني تليق للكبار والصغار. وما ننساش طبعا الثوم، 1-2 فص ثوم او بس فص. انا عملت كميه كثيره لان غنحتفظ بها تقريبا واحد 10 ايام. انتم ممكن تستعملوا مثلا غير نصف الكميه اللي غنذكر لكم، مثلا نصف كاس عسل مع ربع كوبايه ماء. انا غنستعمل كاس عسل مع تقريبا نصف كاس ماء. هلا نمروا مباشره للطريقه. هلا احبائي نقولوا بسم الله ونصلي على خاتم الانبياء عليه افضل الصلاه والسلام، ونقولوا بسم الله ونبلش. غناخذ الحامضه تبعي، غادي نقطعها الى قطع. هيك حبه واحده من الليمون او من الحامض. اوكي تمام. كمان الزنجبيل ما غنعملش القطعه كلها، انا غنعمل الزنجبيل طازج لان عندي. انتم ممكن تعملوا فقط الزنجبيل بودره. غناخد بس واحد القطعه هيك صغيره، نقيها. تمام.
هلا انا غادي نحط العسل اول شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي هيك تمام. غنحط معه الماء. قلت لكم انا وضعه كاس عسل ونصف كاس ماء. غنضيف له 2 حبات ثوم بهذا الشكل. غنضيف كمان شرائح الليمون اللي قطعت هيك مكعبات. وغنوضعه على النار. كيف كتشوفوا احبائي وضعت الكسرول تبعي على النار. غنحاول نولع النار هيك وسط، ونخليه تقريبا هيك على نار متوسطة الى هادئة تقريبا حتى يغلى تماما. وبعدين غنطر عليه تقريبا واحد 10 دقائق، تقريبا هيك واحد 10 دقائق لحين يتبخر المي خالص ويضل فقط العسل. باقي رجعت بعد مرور واحد تقريبا 10 دقائق، يعني حتى حسيت ان المي تبخر خالص وضل فقط العسل. وحتى القوام ثقل شوي. هلا غنطفي النار ونمر نصفيه. هلا احبائي كي قلت لكم غادي نصفيه واحد المصفات. وغنخليه هيك على جنب حتى يبرد خالص، بعدين نرجع نوضعه في القنينه. ليكو احبائي بعد ما تركته تقريبا حتى برد خالص، لايكو كيف صار القوام تبع مثل السيرو اللي كنشريه من الصيدليات. لايكو القوام تاعو ثقيل شوي، وحتى لونه وطعمه كمان عن جد روعة. هلا اكيد غادي نصبوا في شي قنينة او اي قرعة عندكم نتوما، قرعة زجاجية عن جد غادي يحبوه. شفتوا؟ وهيك نسكروا منيح ونضلوا نستخدموه بانتظام، يعني 3 مرات في اليوم. ملعقة كبيرة في الصبح يعني قبل الفطور، وملعقة قبل الغداء، وملعقة قبل العشاء. بالنسبة للأطفال الصغار ممكن تستعملوا لهم بس ملعقة صغيرة قبل الفطور وقبل الغداء وقبل العشاء. ونتمنى لي وليكم الصحة والسلامة يا رب والعافية، وكل غالي وعزيز على قلوبكم ما يشوف باس يا رب. وعن جد بدعي لكم من كل قلبي. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن علينا بالشفاء العاجل، وأن لا تدع فينا جرحا إلا داويته، ولا ألما إلا سكنته، ولا مرضا إلا شفيته، وألبسنا ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل، وشافنا وعافنا، واعف عنا واشملنا بعطفك ومغفرتك، وتولنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف جميع مرضى المسلمين والعالمين أجمعين. نتمنى اللي جات عينه على هيدا الفيديو يا ريت فضلا وليس أمرا يدعو الأخي كمان بالصحة والعافية والسلامة وطول العمر، لأن عن جد محتاج دعواتكم، ودعوة الغريب مستجابة كي كنقولوا. ونتمنى الصحة والعافية للجميع ما دامت الدعوة من القلب. بحبكم في الله.